ماكس، قوة بالغة بدون مبالغة. مع بروتكسين وداعا لعسر الهضم والانتفاخ. النادي كلنا أمل. يعرف الفقر بعدم القدرة على تحقيق الحد الأدنى من متطلبات المعيشة، وينظر إليه على أنه حالة يعجز فيها الإنسان بسبب مجموعة من العوامل الموضوعية والذاتية عن تلبية حاجاته المادية والمعنوية في ظل نظام اجتماعي وثقافي محدد. والفقر هو الوجه الآخر لصور التمايز الاجتماعي واللامساواة وانعدام العدالة. وقد أكدت دراسة حديثة بجامعة ستانفورد الأمريكية أن الفقر يغير من طريقة تكوين وتشكيل الدماغ بصورة واضحة جدا. وهناك دراسة أخرى أجريت برومانيا قام بها العالم روبرت سابولسكي، كشفت أن الضغوط المزمنة التي يمر بها دماغ الطفل الفقير لفترات طويلة ومتعاقبة يؤدي إلى ضمور في أجزاء من الدماغ، ويمكن معالجة هذا الضمور نسبياً إذا انتشل الطفل في مرحلة مبكرة من العمر من بيئته الفقيرة مادياً ومعنوياً وثقافياً واجتماعياً، ووضع في بيئة صحية وسليمة. من أخطر الدراسات الحديثة تلك التي قام بها عالم النفس مارك كيشياما، فهي تؤكد أن بعض وظائف الدماغ في طفل ابن 9 أو 10 الفقير مقارنة بنظرائه من عائلات أسر الدخل المتوسط يعادل الفرق بين دماغ أصابه ضرر جراء الإصابة بجلطة في الدماغ في الفص الأمامي مقارنة بدماغ سليم. هذا الجزء المعطوب من الدماغ هو الذي يتحكم في التفكير المعقد وحل المسائل والمشاكل. توصيات المؤتمر 12 لاتحاد الأطباء النفسيين العالمي باليابان كشفت عن أن السبب الأول للأمراض النفسية والتي تعتبر أكبر المشاكل الصحية انتشاراً في القرن 21 هو الفقر. نعم، لقد توثقت هذه العلاقة الطردية بين الفقر والمرض النفسي، فكلما زاد الفقر زاد المرض النفسي بصوره المختلفة، والتي من أهمها القلق والاكتئاب والفصام والوسواس القهري والإدمان. وتشير الأدلة العلمية إلى أن أدمغة الأطفال والفقراء تختلف عن أدمغة نظرائهم من الطبقة المتوسطة ب4 أنواع من الأحداث والتفاعلات البيئية والظروف الحياتية. النوع الأول يتمثل في التعرض للسموم بأنواعها المختلفة، سواء كانت سموما في الغذاء كالأغذية الملوثة أو سموما في الهواء. والثاني من خلال التعرض المزمن للضغوط النفسية والتي تؤدي إلى ارتفاع هرمون الكورتيزول بشكل حاد لفترات طويلة. والثالث يأتي من حرمان الطفل الفقير من البيئة الغنية بالمحفزات والتي تربي المهارات وتنمي الملكات. والرابع يتولد من ضعف العلاقات العاطفية والاجتماعية نتيجة ضعف دعم الوالدين وعدم اهتمامهم بإنجازات أطفالهم. أثمن وأغلى ما يملكه أي مجتمع هم الأطفال، والأضرار الناجمة عن الفقر على الأطفال لا يمكن وصفها بأقل من كارثية. ولا تنحصر هذه الأضرار في شح المال والغذاء ورداءة المسكن، ولكن أيضاً في شح التربية النفسية والسلوكية وتدني مستوى الوعي.
مما يجعل الطفل عرضة لمواقف سلبية في سن مبكرة، كي يعيش ثقافة الشارع من سلوك منحرف أو عدواني، وربما يكون ضحية لتحرشات واعتداءات لا تكتشف، إضافة إلى السرقة والتدخين والمخدرات والتدني الأخلاقي والجهل. عالج الإسلام الفقر بوسائل متعددة، ورسم طريق العدالة الاجتماعية، فرض الزكاة وحث على الصدقة، ونظم إدارة المال في المجتمع. وفي التنزيل العزيز ما يؤكد أن بقاء المال دولة بين الأغنياء واستئثارهم به دون الفقراء مؤذن بعقاب شديد. يقول تعالى: ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وإلى جانب فرض الزكاة والحث على الصدقة، غلظ ديننا العقوبة فيما يخص سرقة المال العام، وجعلها من صور الفساد في الأرض، ورخص للحاكم المسلم في التعزير في الأحكام إلى حد القتل، ليكون السارق عبرة لغيره. لماذا؟ لأن هذا المال المسروق يسرق معه أجيالا وأجيالا، بل ويقتل فرص تكوين وتطوير وتشكيل أدمغة أطفال اليوم. لقد أقر الإسلام مبدأ تكافؤ الفرص وإرساء العدل بين أفراد المجتمع، وأن توفر لكل إنسان مقومات الحياة الأساسية. ومن هنا فإن أفضل طريقة لعلاج الفقر هي تطبيق تعاليم الإسلام وتمثلها كواقع عملي في حياتنا. نعم، الفقر يقتل عقل الطفل، وبذلك يقتل أغلى ما في الإنسان، وبقتل الطفل يقتل الجيل القادم، بل وتقتل أجيال وأجيال. ولذلك نسب إلى كل من سيدنا عمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهما المقولة الشهيرة: لو كان الفقر رجلا لقتلته. وليس في هذا ذم للفقراء، وإنما حرب على الفقر، والذي فيه ظلم للفقراء. لقد جرماه وطبقا عليه أشد الأحكام حين حكما عليه بالإعدام، لأنهما يعرفان ما يفعله الفقر بالإنسان. دائما الواحد وهو بيفرش عش الزوجية بيكون عنده صورة محددة لشكل البيت، بس تنصدم بعد الزواج لما تلاقي زوجتك حولت كل البيت للضيوف. اقول لها تعالي ناخذ الكنبة هذه، تقول لي لا هذه اريح عشان الضيوف. طيب الطاولة هذه لازم اكبر عشان الضيوف. بس تبغوا الصراحة، وقت الاكل احس اني في البيت احسن من الضيوف. اكل ايش وفن ايش وطعم ايش. عافية مستخلص من قلب حبات الذرة، فهو الزيت الصحي الذي يناغم بين مكونات طبخك. عافية لأكل صحي وكمان ألذ. عافية بصحة وعافية. لأنكم في قلوبنا نشعر آلامكم ونعيش أفراحكم، فتطورنا وتغيرنا، نشرنا الأمل في كل مكان من أجلكم. النهدي، كلنا أمل. خلي بروتكسين معك على طول. البكتيريا الضارة لن تصمد طويلا مع بروتكسين. مع بروتكسين وداعا لعسر الهضم والانتفاخ. يشرفني انك تخطب بنتي. قل لي يا فهد، ايش تشتغل؟ طال عمرك، أنا أشتغل في مشاريع كبيرة، أقدم خدماتي لعلماء المستقبل، وأحيانا أدخل في المشاريع الصغيرة، أستثمر في القطاع الزراعي. أنا يكلموني كبار المهندسين، أفزع لهم فزعات. ما شاء الله ما شاء الله. انت تعرف في البناء ودنا ونبوك نكبر البلكونه في المخ. لا ترى مالك إلا ولد عمي. هايلاكس، قوة بالغة بدون مبالغة.